السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد ان شاء الله راح ينال اعجابكم. طبعا اليوم الفيديو مالنا يتعلق بالغسالة. طبعا جابوا لي هاي الغسالة المنشفة مالتها واقفة، تطلع بيها بس ونة. هسه لا تلاحظون راح نشغلها، بس تسمعون بس ونة. فهاي معناتها لو الكنديسر محترق، لو المساعد مالت الماطور محترق. فأول خطوة احنا نسويها ان نفصل الكنديسر ونبدل الكنديسر مالت المنشفة. طبعا النشافة والماطور مالت الغسالة يجي بكنديسر واحد، هذا تلاحظونه، ومتفرع ب4 وايرات، كل وايرين رايح الماطور. احنا شلون نعرفهن؟ طبعا اول شي تفصلون الكهرباء وتشتغلون. شلون نتبعهن؟ ناخذ ذن ال3 وايرات مالت النشافة نسحبن هيك بدينا، نشوف الوايرات مال الكنديسر يا الوان واصلات بهذن الوايرات. هسه اذا تلاحظون، هسه مثلا البنفسجي، هذا البنفسجي مالتي بنفسجي واصل وياهن. هاي اذا تلاحظونه واصل ويا الاحمر، معناته البنفسجي واحد. يبقى الثاني هن الالوان البي، مثلا البرتقالي واصل، لا ما واصل. الازرق، هذا الازرق اذا تلاحظونه ويا الاصفر. هذا 3 وايرات معناتها اللون الازرق والبنفسجي مالت النشاف. هسه شو نسوي؟ نقطعهن من الكنديسر، نفصلهن ونتيبهن، ونجيب كنديسر للماطور مالت النشافة ونشغلها. اذا اشتغلت فمعناتها الكنديسر، واذا بقت هاي الونة معناتها المساعد لازم نبدل الماطور. هسه راح افصل الكنديسر واشد الكنديسر وارجع لكم، خليكم وياي. طبعا هسه مثل ما تلاحظون شدينا هذا الكنديسر. طبعا الكنديسر مالت النشافة يجي 4 أو 5، 2 يشتغلون، والكنديسر مالت الغسيل يجي 10 أو 12، هم من 2 يشتغلون. هسه اذا تلاحظون هذا فصلنا الازرق وفصلنا البنفسجي عندكم. هسه ربطنا هذا ويا الاصفر وهذا ويا البنفسجي. هسه راح نشغل، اذا اشتغلت معناتها ان الكنديسر، واذا ما اشتغلت معناته الملف مالته محترق. هسه اذا تلاحظون نفس الشيء بقت، هذا معناته ان الكويل دامج، المساعد مالته محترق، لازم نبدل الموتور.